أخواتي إخواني المغاربة، السلام عليكم. أتمنى تكونوا على خير وبخير. دائما في علاقة مع ملف الوحدة الترابية للمملكة. بلا شك أنكم سمعتوا كاينة واحد الزيارة مهمة جدا ديال نائب وزير الخارجية الأمريكي جواش هاريس. هاد المسؤول الرفيع غادي راه ديجا دابا كاين جا يجي للجزائر وغيجي للمغرب، دونك غادي يدوز للجزائر هي الاولى، من بعد عاد غادي يجي للمغرب. وهاد الترتيب هذا راه عنده واحد الدلالات كبيره، بما انه غادي يختم الزياره ديالو بالمملكه المغربيه، يعني بحال اللي راه كيمشي تيعطي واحد الاقتراح وكيستمع للطرف الاول، ومن بعد كيجي وتيجلس مع الطرف الثاني وتيقول ليه شنو قال لي الطرف الاول، وتيختم بلا ما كيرجع على الطرف الاول. دونك هذا الترتيب هذا هو مهم جدا. الولايات المتحده الامريكيه وفي الشخص دائما هذا الوزير نائب وزير الخارجيه الامريكي كان دار واحد لا فيزيت قبل، كان دار واحد لا فيزيت للجزائر والتندوف والمغرب في شتنبر الماضي، يعني دابا تقريبا كاينه واحد 3 شهور. مشى لعند الجزائر وهضر معاهم على جوج حوايج. هضر معاهم على الواقعيه وعلى هذه المساله ديال الاستفتاء والتمثيليه ديال الصحراويين. ولا تذكرتوا انذاك منين مباشره من بعد ما سلس هذا المسؤول يعني المهمه ديالو، وزير ولا الرئيس ديال البوليزاريو بطبيعه الحال مدفوع من الجنرالات ديال الجزائر، دار واحد البلاغ شديد اللهجه داروا الامم المتحده. ماشي هضر مع امريكا، ولكن هضر خاطب الامم المتحده وقال لهم لا حنايا المساله ديال البوليزاريو بين بان كاين هناك ضغوط كبيره من الاداره الامريكيه الحاليه على الجزائر وعلى جبهه البوليزاريو. وهذه الزياره الثانيه اللي غادي تدار هذه الايام هذه هي ضغط كبير جدا من عند الحكومه ديال بايدن على الجزائر، حيت دابا ما غاديش يمشيو لعند موريتانيا ولا غادي يمشيو للتندوف ولا لا. السيد غادي يمشي يهضر مع لي جينيرو ديال الجزائر، وغادي يجي يهضر مع وزير الخارجيه ديالنا ومع المسؤولين ديال المغرب. كنظن بان التصريح اللي دارت وزاره الخارجيه الامريكيه، باش نهضر لكم على شنو هما المصطلحات اللي استعملوا واحد المصطلح ديال ايجاد حل قريب. اذا الاداره الامريكيه بغات وقيله قبل ما يجيو الموعد ديال الانتخابات وتخرج، بغات دير شي حاجه لهذه المنطقه هذه، حيت امريكا كيف ما كتعرفوا ما باغياش ان النفوذ لا ديال الصين لا ديال روسيا يطلع ويولي يعني متنامي في هذه المنطقه هذه، حيت لو وقعت الله يستر حرب ما بين المغرب وبين الجزائر، الشيء اللي هما ما مستبعدنوش. راكم عارفين دابا هاد لو دوغري ديال التوتر اللي كاين ما بين الجزائر والمغرب، راه كاين يعني علاقات اللي هي دبلوماسيه مقطوعه، وكاين البر مسدود والجو مسدود والبحر حتى هو مسدود يعني، وفي الحدود هما دايرين حشود من الجهه ديالهم وحنا راه حنا دايرين حشود من الجهه ديالنا. يعني كاين واحد التوتر اللي هو ما عمره ما وقع ما بين الجزائر والمغرب. اذا الزياره انا تنقول بانهم كاين واحد الباكاج ديال النيغوسياسيون، غادي يكون واحد الحوار على واحد الباكاج كبير، حيت الجزائر شنو كيقولوا؟ تيقول لك دير المغرب غادي دير الصحراء، يعني الا داها دون فاسون اوفيسيال وصافي وتسد هذا الملف، المغرب غادي يطالب بالصحراء الشرقيه، يعني كولون بشار واضرار وتندوف وما جاوراهما. اذا امريكا الان راه يعني il veut rassurer، كتقول للناس ديال الجزائر بان المغرب الا درنا واحد الاتفاق شامل اللي هو دائم غادي يكون دائم، ما تخافوش من ان المغرب الا مشى غدا تسترجع الصحراء يقدروا هما لي زيتازوني انهم يسبورت كارون، وهما اللي يحميو
شي اتفاق اللي كان يقدر يكون ما بين المغرب والجزائر. بطبيعه الحال دابا هذا الشيء هذا يعني ما كنشوفوش بالمنظور ديال ان امريكا الان راه باغيه، امريكا راه عارفه بان الجزائر راه هما اللي يعني هما الطرف المعطل للحل، عارفينها، حيت راه دائما تنقولها لكم بان حتى شي واحد في العالم، حتى شي واحد في العالم يعني من المسؤولين والمسؤولين اللي قدامين، يعني اللي ما عندوش ماشي في البوست دابا دو ريسبونسابيلتي، الناس السفراء القدام كيهضروا بواحد الطريقه اللي هي محايده، تيقول لك حنا ما قدرناش نفهموا كيفاش كتفكر الجزائر مع المغرب. لا هما تيقول لك حنا راه باغيين ديك الارض، لا هما يعني تيبينوا بانهم باغيين يجلسوا مع المغرب ويحلوا المشكل. هما شادين في واحد الكلمات ديال هذا الشيء ديال الاستفتاء وديال تحقيق ولا تقرير المسار من الستينات، ما باغينش تلقوا هما هاد الهضره هذه. اذا الاجواء كنظن بان امريكا الان عندها واحد لافونس، حيت هي البين هولدر، هما اللي تيكتبوا يعني القرارات اللي كتصدر عن مجلس الامن في المساله ديال الصحراء. عندهم هما واحد الوزن كبير بزاف انهم يدفعوا طرفين، ماشي الاطراف، الطرفين ديال النزاع، ماشي هما المغرب والبوليزاريو، الطرفين ديال النزاع راه هما المغرب والجزائر. انا كنظن بان داك الشيء اللي غادي تقدموا، اللي تقدر تقدموا امريكا للجزائر، يقدر يقنعها، حيت غادي يكون بحال اتفاق اللي هو شامل. تقدر تكون مساعدات امريكيه، تقدر تكون ان المغرب يقدر يحيد، يعني ما يبقاش يحيد هذاك البند اللي كاين عندنا. حنا راكم عارفين بان الحدود التاريخيه ديال المملكه المغربيه مازال لحد الان، يعني كنقولها بحال هكا، واخا حنا كاينه الصحراء دابا حنا فيها وكنطالبوا بها ورحنا يعني عايشين فيها، وبالنسبه لنا حنا راها صافي، يعني ماشي حاجه اللي هي ديالنا والي اكيز. ولكن المغرب عنده واحد البند في الدستور كيطالب دائما بالحدود الحقه، وهذه الحدود الحقه هي الحدود التاريخيه ديال الامبراطوريه المغربيه الشريفه. والان يعني علاش كلشي كيتساءل ستيفان دي ميستورا اللي هو المبعوث الاممي الشخصي الملف ديال الصحراء، علاش ماشي هو اللي جا للمنطقه؟ المسائل ما عندهاش علاقه يعني بالشخص ديال دي ميستورا. الطريق ديال الحوار مع الجزائر بحال اللي حبس. دي ميستورا كان دار زياره للمنطقه، وفي القرارين الثلاثه الاخرين 26/02 و 27/03 و 26/54 كانوا كينصوا على الموائد المستديره. وهذه المساله ديال الموائد المستديره راه بالعربيه تصيدت فيها بزاف الجزائر، حيت كل مره كنعطيهم مصطلح. يعني بالنسبه للموائد المستديره حضروا هما معانا، حضروا من بعد ما بقاوش باغيين يحضروا. علاش؟ حيت حسوا بانهم راهم تصيدوا في لي نيغوسياسيون معانا، يعني انهم ولاو طرف في النزاع. ومؤخرا وزير الخارجيه هضر معاهم قال لهم الا كنتوا كطالبوا بشي حاجه ولا هذا، جلسوا معنا في الموائد المستديره كيف ما جلستوا معنا في الاول. دونك هذا بالنسبه لهم حراج كبير. اذا الجزائر ولات كترفض رفضا كليا انها تشارك في الحوار عن طريق الموائد المستديره. هذا المصطلح ديال الموائد المستديره راه هو مصطلح اللي اخترعوه وجابوا المغرب. اذا حنا بالنسبه لنا الامور واضحه، ان الطريق ديال المفاوضات تسد بطبيعه الحال، حيت المغرب ما يمكنش يتفاوض مع البوليزاريو. كاين اللي تيقول لك بان حنا درنا معاهم اتفاق، داك الاتفاق اللي كنا درناه ديال وقف اطلاق النار ديال 91 راه عنده علاقه بانه مع الامم المتحده ديريكتومون. يعني كانوا واحد الطرف اللي هو دخل بيناتنا، حيت حنا ما كنعترفوش بهم. اذا الطريق هو طريق مسدود، دخلت دابا امريكا فيه. كنتمنى على الله بان الامور تمشي كيف ما باغيين حنايا، واي جديد في هذا الموضوع هذا راه ان شاء الله انا غادي نسين غير انه يدوز هذا يعني يسالي لا ميسيون ديالو ما بين المغرب والجزائر ويرجع ويكون شي رابور، وديك الساعه راه غنمشيو انا بالجديد ان شاء الله. شكرا والى فيديو قادم ان شاء الله.